خاوتي السلام عليكم. اليوم راح ن proposer لكم كاع واش عندنا les produits تاعنا. عندنا اكثر من 30 chambre على كل حال. اليوم ان شاء الله حنوري لكم بعض شنابر ومازال la suite ان شاء الله. نبداو بهذه ان شاء الله خاوتي. هذه ال chambre من منتوجات اثاث الثقة. خاوتي درنا البيبان تاعها بال LED، لتحتها درنا لها trois tiroirs، فيها double bas، la hauteur تاعها فيها 2,20، هنا 2,40. نعاودو نولو للبونك تاعها في 1 mètre 60 على 1 mètre 90. La coiffeuse تاعها خدمناها style bureau. نزيدو نوريكم الزوجة ان شاء الله. خاوتي نزيدو ن proposer لكم ال chambre deuxième، هاي ليك. هنا نعيطوا لها تاع البقراج ثاني كذا ومزيان من منتوجات اثاث الثقة. خاوتي la finition ما يحكيلكمش، الله يبارك. فيها trois portes، درنا لها deux tiroirs supports من تحت و trois supports في haut. La coiffeuse تاعها هاي ليك، حاجة تحفة. نزيدو نوريكم troisième chambre. هاي ليك خاوتي، هذه سميناها الملكة. هذا ال garde-robe تاعها خاوتي، وها وليدي تاعها les tables de nuit و coiffeuse. هذه toujours من منتوجات اثاث الثقة. خاوتي نزيدو ن proposer لكم quatrième chambre. هذه ال chambre cabaño خدمناها، هذه فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، حاجة من نوع الرافيه. درنا لها deux tiroirs هنايا وفيها les supports منا ومنا، كما la coiffeuse les tables de nuit خدمة واحدة. البوك تاعها toujours ب anti-tache. خاوتي حاجة من نوع الرافيه، وهذه راهي معروفة عندنا في اثاث ثقة ثاني. وهذه خاوتي الاسبوع القادم ان شاء الله راح تخرج جديدة تاعها deuxième. نزيدو نقول لكم من هنايا، نزيدو نقول لكم هذه في quatre portes. هذه ال chambre من دوزا، حاجة من نوع رفيع. bois rouge تاعها كاع premier choix خاوتي. la hauteur تاعها فيها 2 mètres 80، هنا فيها 2 mètres 20، ال côté فيه 60. على جال les costumes les tailleurs، كيما تحط ال costume ولا les tailleurs تاع المراة يبقى toujours هنا les points تاعو ما يكلاطيش. البوك تاعها هاوليك مخدوم بال anti-tache، le grand dossier وال petit dossier، حاجة من نوع الرفيع. من l'encadrement تاعو كاع بال bois rouge. La coiffeuse هاي ليك و les tables de nuit من هنايا. وتابعونا نزيد نوريكم هنايا موديل واحد اخر هاوليك خاوتي ثانيك. La garde-robe تاعها toujours فيها 2,40. Les appartements اللي ما عندو الثيق، حنايا رانا في الخدمة على كل حال، خدمنا لهم les chambres تاعهم spécial. هذه ال chambre موديل جديد خاوتي، انا بعثنا لكم تدخلوا لليوتيوب ولا الصفحة تاعنا تشوفوها. هذه ال chambre خدمناها حنايا ب deux visages، قادر تشوفها كيما راهي هكذا، قادر نبدلو لها ال look، نبدلو لها ال look خاوتي هاك كيما تزيدو تشوفوها. Toujours من اثاث ثقة خاوتي. هاي فيها deux visages، حاجة من نوع رفيع. فيها 2,40، فيها deux tiroirs من تحت supports، عندك le haut تاعك فيه 2,20 trois supports خاوتي. وهنايا الزاج تاعها بال fumé خاوتي. وشوفوا ال finish تاع اللوح كيما كنتو تشوفوه هنا في la garde-robe، تشوفوه في la coiffeuse، تشوفوه في البونك، تشوفوه في table de nuit. خدمة من اروع ما يكون خاوتي. واش نقول لكم، البونك تاعها درناه anti-tache les quatre côtés كيما كتشوف هنا في ال grand dossier بال anti-tache، تلقى la carcasse تاعو les quatre côtés بال anti-tache، حاجة من نوع الرفيع. خاوتي نزيدو نبدلو لكم ونشوفو، تابعوني لكم موديل واحد اخر. هذا الموديل في ال hêtre، حاجة من نوع الرفيع كما كانوا يقولوا الناس تاع بكري اللوح تاع الجوزه، هذا هو ال hêtre. وحنا خاوتي باش نوضحوا لكم مليح، حنا شوفوا الخدمة تاعنا. الخدمة تاعنا هنا تكون بال blindé، هنا بال blindé l'arrière ثاني bois hêtre، حاجة من نوع الرفيع. شوفوا خاوتي، même هذه ال chambre هذه ثاني خدمناها تولي deux visages. ها شوفوا ال visage الاولاني، ها كيفاش تشوفوها خاوتي. حابين نبدلو لها ال look، نبدلو لها ال look. ها هو ال look تاعها خاوتي، هذا تشوفها deux visages هاي. و la finition ما نحكيلكمش. وكما قالوا ناس بكري، بدل ال look يحبوك. حنا ماذا بينا كي تحبونا ان شاء الله، وانا toujours في خدمتكم. كما قالوا يعني متابعي الصفحه، كما قلتوا لنا كما نخدمكم ان شاء الله. ماذا بينا كي تفرحوا نتوما نفرحوا حنا. نزيدو نقول لكم la coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها خدمناها style bureau. هنايا درنا لها 4 tiroirs، 5 tiroirs، استغفر الله يا ربي، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. زدنا لها هنا porte، حاجة من النوع الرابع، simple les bancs. نزيد نقول لكم البوك تاعها، هاوليك مخدوم بال antitache bois hêtre، les tables de nuit. نزيدو نقول لكم البونك تاعها يخرج كاع bois، la couleur bois hêtre، على حساب la garde-robe، les tables de nuit، coiffeuse، خدمة واحدة خاوتي. خاوتي toujours ارواحوا زورونا في الموقع ولا زورونا عندنا في المحل، مرحبا بكم. هذا الصالون خاوتي انا نقول لكم هاوليك 7 places، ال matelas تاعو مخدومة بال Tétrans، la carcasse الداخل حاجة solide، les pieds تاعو بال hêtre و antitache premier choix. les couleurs اللي تحبوهم ان شاء الله رانا في الخدمه، هام les couleurs تاعهم كاع حاجة من النوع الرفيع. la couleur اللي تحبوها حنا رانا في الخدمة على كل حال، ومرحبا بكم عندنا. وش نقول لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب وديرونا les j'aime، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن، ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام.